ايوا واش غديري دابا نتيا يا اختي؟ حسن عوانك حتى نتيا مع هاد الروينه. ايوا شنو، ماشي اختك ما توقفيش معاها؟ راني عارفه اللي كاين، عارفه. ايوا يلا، فاش يكون عندك الجديد عيطي ليا، ما تخلينيش مشوشه. صافي، يلا حبيبه، سيري تنعسي، يلا. لا حول ولا قوة الا بالله. شنو؟ ها شنو؟ مالا؟ كانت كتعاود ليا على اختها غيتا، مسكينه ماشي حصلات راجلها، كانت شاكه فيه وهي تحصلو حصل. واو، اخر حاجة طيح لي على بالي هي هادي، اخر كون عاودها لي شي حد ما نتيقش. العجب، صافي بقيتي تفهم حتى شي حاجة؟ ما تقدرش تعرف الا الدماغ ديال الانسان ما تعرفش شنو فيه. لا لا، خصوصا هو لا راديو كيعطي نصائح ويصلح ما بين هذا وهذا ويعطي رايه ونضر ينضر، تقول انت هذا المصلح الاجتماعي اللي مستحيل يدير شي حاجة، وشوف اش دار. صدقت هو بخبيزتو. اي ولكن لا، عاوتاني شوف علاش لا بدا يكون شي دافع اللي خلاه دار هكا، ماشي من تلقاء نفسه غادي يعملها. دافع؟ إيه، مثلا انا كنقول ماشي ربما دارت لي شي حاجة، يعني ما داتهاش فيه، ما اهتماش بيه، ما اهتماش بالمظهر ديالها، ما مهتماش ليه بنياتو. شوف اش طاري، شوف اسباب النزول شنو هي، منين جات. هو ويلي كدافع عليه؟ لا لا، انا كنقول يعني ربما. عمر، راه ما كاينش مبررات للخيانه، دير اللي بغات دير. اي ما اختلفنا في هادشي، ما اختلفناش، غير هو كاين عنده ظروف تخفيف. ظروف تخفيف. والله يعميها شي وحدين. لا لا، انا عمري ما دافعت وما على نعرف، بديتي كتدخل ليا الشك فيك. لا لا، شوف فيا، شوف فيا. يعني عليك، سير بعد، سير. والمهم من هادشي كامل الدراري ما يعرفوا والو. كندوي بزاف. حتى حنايا داويين. صحابو ناس. الرجال. حياني عليكم. شنو نوريك الرجال علاش قادين؟